عليكم متابعين قناة فتيحة. اليوم غنديرو لا حكايات لا حكام. اليوم ان شاء الله جينا للمنطقة ديال ازرو، ما بين ازرو الحاجب، وشوفوا التساقطات اللي ظهرت في هاد الليل. الحمد لله على هاد الثلوج. باقي لا تساقطت البارح، بقى اثر اقدام فيها. ودابا حنا كنتسناو الطريق تفتح باش ندوزو. كما كتشوفوا بقى الطريق عامرة اللور. كنتسناو الطريق تفتح ان شاء الله. وكنشكروا الامن والسلطات المحلية اللي كيسهروا على الراحة ديالنا، وان شاء الله تفتح الطريق في اقرب وقت باش ندوزو. وخليكم مع هذا الفيديو.